Azul fellawen، السلام عليكم. اليوم ندير لكم une génoise لهاد اليوم 13 مارس، l'anniversaire تاع خويا الصغير، 25 سنه، ان شاء الله يخليه. نقول له بالمناسبه، نقول له عام عيد ميلاد سعيد، كل عام وانت بخير، تغزل العمر ان شاء الله. يا مازوز نيما نسيبه مازوز نيما، beaucoup de succès القراية نداكلاس، parce que il est étudiant يغرق l'université في كايت. ان شاء الله ان شاء الله يكمل ربي في العاليه. bon courage les examens. voilà، نبداو غادي نكومونسي ثقاطوتنا. نكومونسي قبل la chantilly. زوار ديال نتسوغ سمح نتيا زوار دكوامان ماني سماضن. درت جوج كيسان هكذا تاع الماء بارد، نسيت درتهم directement داخل saladier. نزيد جوج تاع شونتيي نضربهم قبل. voilà، درت la chantilly نضربهم مليح، ندخلوه في الفريجيدار، ومن بعد نوليو نشوفوا المقادير تاع la génoise تاع la génoise. بعد ما غسلت هادو تاع ال batteur، la chantilly تاعي داخل دخلتها فريجي، طلعت لي درتها في فريجيدار. دوك عندي هنا خمس بيضات، درت شوية تاع zeste تاع ال citron، ما نحبش ندير la vanille. عندي هنا 150 غرام تاع السكر، l'équivalent تاع هذا الكاس، شوفوه تاع هنا شويه، تقدروا تقولوا 3 كار هكذاك تاع السكر. عندي مغرفه تاع الزيت، مغرفه بركه. عندي كاس هكذا، كاس و شوية هكذا فايت شوية النص تاع الفرينه، نص paquet تاع la levure chimique، l'équivalent تاع 200 غرام تاع فرينه، نص paquet تاع la levure chimique. عند donc نعاود: خمس بيضات، 150 غرام تاع السكر، كاس ماشي مملوء هكذا. عندي كاس فايت شوية النص تاع الفرينه، بمقدار 200 غرام تاع فرينه، مغرفه كبيرة تاع الزيت ومع القشور تاع الليمون bien sûr. عندي درت سنيوه دهنتها شوية الزيت مع الفرينه. انا ندير جوج خبزات هكذا. voilà، الخمسة بيضات الاخرين ندير هادي مع بعض، الاخرى نديرها وحدي. نبداو الطريقه، نضرب هذا البيض حتى يبيض، ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش مع السكر، ومن بعد نوليو. شوفوا الخليط كيفاش جا، كيفاش بيض. ضربته مليح مع السكر، هذيك البيض مع السكر، خمسة ملالين واحد 150 غرام من السكر. البيرو اللي تشرى مليح السكر تيدي كي تقيس الكاسه كاينه الفير وري تشرى تتسالى مليح. نقص تنقص سيني ضوضان، كل ما ينقص السكر كل ما خير. وحيد شوية القرص رويغ ثاكويت سو batteur مليح مثلا كي ديفا فرا. درنو الفرينة نيا خمغ الفرينة سافغت كان الا قد فيفا سيف نتت. هاتان الفرينة مثلا الكيسة منزو مع 200 غرام الفرينه، العقل كان سيو نفوس كان سمح نتيا وحدي كخام التصويره وحدي. هاتا العقل كان voilà. هذا نو زق الكيس ناضنين وحيد زق ال paquet ني la levure هذا. العقل كان غادي يداك المليح. راح ندس العقل كان الفرينة ني ولا قرا دبين هاتن سافغتو قبل. هاتن رز تورا سرنا تغنجوت نين الزيت يوك تغنجوت كان هاتا à la fin داك كل واحد العقل كان نكاد كمل هكا تقرا غير سنيوه تقرا غير سنيوه تسو ومن بعد نقل. la génoise تاعي وجدت. سمحوا لي البنات راح لي المقطع. شوفوا كيفاش جات. قسمت كل وحده على زوج. لازم خدمتهم deux les génoises اللي خدمت سنات. ثاني بدي يروح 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 المقطع كني قارنا كني je m'excuse. دايز كان كني كنتي تسكنا الكاطوني كوكا كولا السنيوه، surtout المبتدئات يمكن تستر سنيوه كني كنت يسهل. اثا خدمة ثلاثه، كان ثلاثة طبقات، ثلاثة les génoises اللي سوا دي زعما كنيا. هذا النقطة ينيا تنقالو تسكر غا ال sirop، مثلا سكر غا ال sirop، مثلا دي تنقالوث، مثلا دي تنقالوث. اش خدمة غادي غات imbiber ال sirop، سكر غاس la chantilly الماس، سكر غاس نتا ال sirop، سكر من سكر، شوية ال jus de citron ما تسعم، شوية la vanille هكايا. تتجر فريجيدار تسمير، ومن بعد ما راه تسمير هاتي ديك الساعة نقول تولي نتسم كي تديكوري. الكاطو راه واجد، ان شاء الله يعجبكم. ديكور خفيف، هذا ما كان مع هذيك هذا l'agrafe، ما كانش، ما كان حتى حاجة في السوق. لقيت واش درت la banane مع التفاح، عندي هادو les cerises confites درتهم مع بار خفيف برك، ديكور خفيف. نتوما ديروا الديكور اللي تحبوه. الديكور جا ما يحبوش الولاد، عندي ديكور الكراميل ما يحبوش، درتهم درتها simple. voilà، ان شاء الله تعجبكم. بعد نشوفوها مقطوعة اذا بقات. voilà، درتها بالزربه. هذا وليدي يقول لكم السلام عليكم. voilà، نشوفها من بعد. وليت خلوني نصور. شوفوا كيفاش جات داخل، جات la génoise ما شاء الله. هاتي شوفوها، شوفوا الطبقات، ان شاء الله تعجبكم. شوفوا ها كيفاش جات. voilà، شوفوا كيفاش جات. ان شاء الله تعجبكم la génoise تاعي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.